عسلامة. الله يسلمك. لاباس عليك؟ لاباس، وانتم ça va؟ الحمد لله. قدم لي روحك. معكم مهدي من الجزائر. سلامة مهدي، وتحية للأشقاء الجزائريين. الله يحفظك، حتى انتم مرحبا بكم. مهدي، أنت تخدم في تونس؟ انا مرشد سياحي مع l'agence سيترين Voyages، مقر تاعها حيدرة في الجزائر. يعني تخدم بين تونس والجزائر؟ اي والله، chaque semaine عندنا un groupe جديد نجيبوه لهنا لتونس. نجو عندنا plusieurs sorties، نورو لهم des hôtels، نورو لهم بلايص هنا في تونس كيما سيدي بوسعيد، تونس العاصمة، سوس، نابل، كارتاجلان، voilà. بما انك انت مرشد سياحي، يعني انت تعرف تونس مليح. bien sûr، حاجة ما شاء حاجة شابة تونس، حنا من بكري نحبوهم توانسة خاوتنا. احكي لي كيفاش تعرف تونس بالقدا. par exemple؟ خاطرك جيت برشا مرات مثلا. حنا نزورو، زرنا فيها بزاف من بلايص نعرفوهم، شغل انا في كيما نقولوا انا في بلادنا كاين مناطق سياحيه، كاين مناطق تاع العاب كيما كارتاجين يلقاو فيها روحهم les familles كدا، فيها les jeux ملاح pour les enfants et cetera. كيما سيدي بوسعيد، منطقة بزاف سياحية شابه، يديروا فيها des photos شابين، voilà. les hôtels تاني ما شاء الله حاجة مليحه، عندكم des hôtels شباهيين كيما تقولوا انتم بهدرتكم، voilà هذه. البلايص اللي تعرفهم في تونس؟ بلايص نعرف كاع تونس انا. احكي لي اناهم البلايص. كامل من ال A ل Z كيما احنا نقول. الولايات الكل في تونس تعرفهم؟ اي والله كاع. عندهم الحق من يحطوك مرشد سياحي. لا voilà، احنا هذه خدمتنا كما يقولوا. بما انك زاد مرشد سياحي، باش تنصح السياح وين يمشيوا، وين تهزهم بالضبط اول ما يهبطوا؟ احكي لي ال programme كامل كيفاش. احنا كيفاش؟ bon، احنا عندنا نهار الاول نريحوا في l'hôtel يروبوزيو فيه، عندنا l'hôtel يروبوزيو فيه من هنايا. نهار deuxième عندنا sortie صباح، نروحوا لسوس، bateau pirate، نركبوا نزوروا ال marché تاع سوس. après نروحوا نديروا bateau pirate، نوليو l'hôtel، نكملوا la journée تاعنا في l'hôtel. غد من داك عندنا une sortie نابل وكارتاجلاند، tout dépend l'hôtel اللي نكونوا فيه. donc اذا كنا في حمام ما تقعدوش في نفس l'hôtel معناها؟ لا، chaque fois نبدلوا des hôtels، راكي معايا. ومن بعد عندنا تاني نهار اخر نزيدو نروبوزيو في l'hôtel. quatrième jour نخرجوا لتونس العاصمه، سيدي بوسعيد. وال programme يحضر من انتم تبداو في الجزائر ولا هكيك؟ لا، كي tout dépend هنا كيفاش. par exemple bateau pirate ما نقدروش نديروه كي يكون البحر مهول، فهمتي؟ تسمى tout dépend الجو هنا كيفاش، les familles واش راهم حابين، هذه هي احنا. قداش من سائح يجي معاك؟ قداش من سائح؟ حنا نلحقوا des fois، حمزه، شحال من car à peu près موالفين نجو؟ شحال من سائح نجيبه معانا؟ كل جاية وكيفاش؟ كل وحده من زوج كيران حتى الخمسة chaque. لا، حنا نحكيو على l'agence تاعنا، ثلاثة أربعة، des fois حتى الخمسة. ثلاثة أربعة كيران، ما شاء الله. الله يسلمك. ها احنا عندنا agence مليحة، تما يهضروا عليها في Alger كامل، السمعة باهية. même هاد الفيديو بارطاجيها باش الناس تشوفها. oh merci beaucoup. سلمك. الخدمة هذه وقتاش بديتوها؟ في الصيف هذا؟ des années، des années، voilà سولكين. اما السنة في الصيف اكاهاو؟ نعم. صيف اكاهاو؟ لا، صيف. صيف وشتاء، c'est bien. احنا octobre janvier جينا. اما مربوطين بتونس. اه bien sûr، خاوتنا توانسه، وش بيه؟ انا je préfère نجي نجوز vacances هنا وما نروحش vacances في l'Europe. من انا هنا نلقى روحي الحمد لله. يفرحوا بيك في تونس. الجزائر باينه. دوك حمزة سناب، اه اسمع، سناب باش نبعثوها تاع سيترين. اي والله، سقسيني على l'agence باش ندير. والخدمة بالطبيعة معناها في الصيف اكثر؟ في الصيف bien sûr، في الصيف راح تكون الخدمه. في الصيف مرة في الشهر، مرتين في الشهر؟ في الصيف عندنا 4 سمان ما نحبسوش. d'accord، وفي الشتاء؟ عندنا un départ ها. في الشتاء؟ في الشتاء يكونوا deux départs منا par mois، mais دوكا الصيف chaque semaine عندنا un départ، tu vois. هذه français شغل تاع السبع. لا، هذه تاع القوار يهضروا هكا، voilà اه. هذه français جزائري؟ لا، français court تاع français، ما يقولوش je suis، يقولوا شوي، فهمتي كيفاش؟ هكاك انت. عندي la langue ميتريزيها، voilà. قلت لك chaque semaine عندنا un départ، هذه pour les mois تاع الصيف. في الشتاء راح يكونوا deux départs في الشهر هكاك وخطره كيفاش. المهم السياحة الى تونس مطلوبه؟ Bien sûr، حنا كيما نقول لك les clients كاع يدومونديو les clients. واغلبيه اللي يجيو معاكم جزائريين؟ كاع، presque كاع des Algériens، راكم 100% راكم تخدموا غير مع les Algériens. كيما سنا ما كاش كاع القوار، سنا غير les Algériens. والجزائريين انا هم البلايص اللي يعجبوهم في تونس؟ جزائريين وشنو؟ الاماكن اللي يعجبوهم في تونس. Bon، عندنا بنزرت، سوس، مونستير، سيدي بوسعيد، حمامات، جربة، تونس العاصمة، برقة. جربة لازمها وقت. جربة شغل عندنا. مشيتوا لها يعني؟ لا. زيتوا لها معناها السياح؟ Sûr. في السنة؟ خدمنا، لا لا، سنة مازال ما خدمناش جربة، mais راح نخدموها ان شاء الله. حنا chaque fois نديرو des publicités، نسبونسوريزيو، والناس تشوف الحالة كيفاش هنايا، والناس كي تشوف تحب تجي ويكونتاكتيونا منا، وحنا نديرو كما يقولوا notre mieux باش نفرحوهم ويكونوا satisfaits. Voilà، هذه هي. شنو قال لك؟ حنا عندنا des agences tunisiennes نخدموا هنا كامل معاهم. خدمتكم مربوطة بالجزائر وتونس. لازم تكون هكا، لازم تكون هكا، sinon نتوما ما تخدموا احنا ما نخدموا. صحيح. Voilà. خاوه خاوه حتى في الخدم. وحمزة c'est très 1 2 3 viva، و dédicace سمير لينا الغاية. نخلي لك كلمة الختام. نشكركم على الاستضافة هذه، و ça fait plaisir اللي رانا هنا معكم في تونس. مرحبا بكم.